السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم فيصل السيف. لاحظين قاعدين تشوفوا الفيديو طولي لأنه منطقيا بالنسبة لي يبغالي أسوي هذه التجربة، ووضع الفيديوهات في العرض تعودنا عليه ممتاز وكل شيء، ولكن ما نقدر ننكر أنه أكثر من 90% من المحتوى حق الفيديوهات حقتي على اليوتيوب يشوفوها ناس عن طريق الجوال. فإذا أنا أبغى أوريك جوال بشكله الكامل وأنت قاعد تشوف الشاشة بالعرض عشان تشوف الفيديو الكامل، الجوال ما حياخذ طوله الحقيقي. بس لو أعطيتك فيديو طولي الجوال يمكن الجوال يمكن يطلع معاك بحجمه الكامل. فقلت اجرب معاكم في جوال الاي 80 من سامسونج وفكره الفيديوهات الطوليه الفيرتيكال. اذا عجبتك هذه الفكره ابد عطنا لايك وعلق. ارجع لهذا الجوال اللي جامع ميزه الشاشه الكامله، الشاشه الكامله بدون نتوء وبدون حركات. ما حد ينكر انه ما احنا دائما مشغلين الكاميرا الاماميه، والكاميرا الاماميه في الجوالات انت ما تشغلها بالعاده بشكل مستمر، فهنا اخفائها بالجهه الخلفيه جيد، اخفائها في البرواز ايضا امر حسن. وهنا الابتكار المختلف عند سامسونج انه حطوا لنا الماكينزم، الكاميرات اللي ورا هي اللي تقلب لقدام. هنا في تضحيه بتكون عندك لانه الجوال شوي ثقيل فيبغى لك تتعود على هالامر. هو 220 جرام فما هو بالامر الصعب، ولكن يبغى لك تتعود عليه. الشيء الثاني شاشه جميله كامله، فهنا عوضوا لك بعض الامور. ايضا شيء مختلف ما في منفذ سماعه، يعني الجوال اوريدي سميك، ليش ما حطيتوا جوال او منفذ السماعه؟ وايضا ما في كارت ذاكره، بس في اشياء جميله. فخلينا نتكلم على تصميم هذا الجوال. اول شيء الجهه الخلفيه للجوال يجي بتصميم زجاج. في الاعلى نلاحظ منطقه الكاميرات واللي جايه بالعرض، وطبعا هذه المنطقه منقسمه لان الكاميرات نفسها تطلع من الاطار. اسفل الكاميرات نلاحظ شعار سامسونج، واطار الجوال مصنوع من الالمنيوم، والواجهه الاماميه زجاجيه، وسماكه الهاتف 9.3 ملم، ووزنه 220 جرام. بتلاحظ الوزن على طول بيرجعك كم سنه لورا من ناحيه الوزن، ولكن الشاشه اللي حجمها 6.7 انش تجي كامله بدون نتوء او دمعه بسبة حركة الكاميرا. ونوع الشاشة السوبر أموليد، دقتها 2400 في 1080، أبعادها 20 على 9، تمتلك 393 بكسل للإنش، والشاشة تمثل 85.8% من الواجهة الأمامية. وزي ما أنتم ملاحظين دقة المحتوى فيها كيف، والحركة الأساسية في هالجوال غير الكاميرا هالشاشة الكاملة. أرجع للكاميرات وأقول إنه في 3 كاميرات تستخدم في التصوير الخلفي والأمامي. الكاميرا الأساسية بدقة 48 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.0 وتصور بزاوية 80 درجة. الثانية عريضة جدا بدقة 8 ميجا بكسل وفتحة العدسة 2.2 تصور بزاوية 123 درجة تجاري نفس درجة الرؤية حقة العين. الأخيرة هي مستشعر عمق ثلاثي الأبعاد يجي بفتحة 1.2، تمتلك فلاش LED وتدعم مثبت التصوير الإلكتروني EIS Electronic Image Stabilizer. لو رحت لتجربة التصوير فالجوال يدعم التصوير بالزاوية العريضة والعادية، وبعد التجربة أدائهم مرضي، ولكن في الزاوية العريضة راح تحصل على ألوان طبيعية أكثر، والHDR أفضل من الزاوية العادية. يدعم التقريب الرقمي إلى 8 مرات. برضو يدعم تصوير البورتريه والأداء جيد في عزل الخلفيات، وطبعا يتعرف على الوجه تلقائيا. يدعم التصوير الليلي، وللأمانة قدم أداء جيد، ومقارنة مع الجوالات الأخرى من هذه الفئة أعطاني تجربة مرضية. الجوال يدعم التصوير باستخدام الذكاء الصناعي بحيث يتعرف على المشهد اللي قاعد يصوره ويعطيك أفضل إعدادات له. برضو يدعم نمط الاحتراف في التصوير، ويدعم التصوير بالبطيء بدقة 720 وال 480 إطار في الثانية. أخيرا وليس آخرا فالجوال يدعم التصوير باستخدام الواقع المعزز، وبرضه تقدر تسوي رموز ايموجي خاصة فيك باستخدام الواقع المعزز. لما تستخدم نفس الكاميرات في تصوير فيديو بالسيلفي، بخاصية السيلفي انك تحط الكاميرات عليك انت وتقدر تصور نفسك مباشرة وتشوف نفسك على الشاشة، بهذا النمط حيكون عندك خيار تصوير الفيديو زي اللي انتم شايفينه. هذه اللقطة بالفعل اللي طلع عندك على الكاميرا، الكاميرا الأساسية اللي هي 48 ميجا بكسل. ما حتقدر تستفيد من الكاميرا حقت الزاوية العريضة إلا إذا رجعت الكاميرا لخلف الجوال، ساعتها تقدر تستفيد من الكاميرا العريضة. يظل في إمكانيات التصوير حتستخدم الكاميرات حقت العمق وأمورك تمام وكل شيء كويس. فخليني أقول لكم على تجربة بالكاميرات لما تكون موجودة خلف الجوال. فالكاميرات لما تكون موجودة خلف الجوال حتعطيك هذه الزاوية، هذه الزاوية الأساسية بكاميرا 48 ميجا بكسل، والصوت هو الصوت اللي انتم قاعدين تسمعوه من نفس الجوال. الحين خليني أحول على الكاميرا حقت 8 ميجا بكسل، الزاوية الأعرض زاوية 123 درجة اللي هي على أساس تجاري العين المجردة. كذا كمية المحتوى اللي تشوفه حتى في يدي شو طالع. فهنا لما تستخدم الكاميرا الخلفية في التصوير العادي، وين يطلع أو وين تطلع الفائدة حقت هذه الزاوية لما أنت تستخدمها بدون ما تعتمد على نقدر نقول كاميرا. خلينا نروح له كرت المؤتمر، خليني كذا اجيبها. هذا كرت المؤتمر، هذه مؤتمرات احضرها سابقة. خلينا نغير الزاوية، وهذه هي الزاوية العادية. شايفين الفرق؟ شايفين الفرق كيف؟
وهذه هي الزاوية العادية. فملاحظين الفرق كيف بين الزاويتين، ولكن يبغالك تسكر الكاميرا أو تسكر تصوير الفيديو وترجع تسجل فيديو بعد ما تمم تغيير الزاوية. ما يمديك تغير الزاوية أو تختار بين الكاميرات إذا أنت قاعد تصور فيديو مباشر وتسجل، لا، لازم يكون الفيديو متوقف. المعالج حق هالجوال هو من الكوالكوم سناب دراجون 730، الفئة المتوسطة من المعالجات ب8 أنوية ودقة تصنيعية 8 نانومتر. المعالج الرسومي الأدرينو 618. باختبار تطبيق الجيك بنش 4 أعطى في النواة الواحدة 1969 نقطة، وفي الأنوية المتعددة 5409 نقاط. في الألعاب جربنا لعبة ببجي وعلى طول اشتغلت في الإعدادات العالية تلقائيا، والأداء كان جيد وسلس جدا. الجوال يدعم ميزة سامسونج الجيم لانشر اللي تقدم مجموعة خيارات زي التسجيل والتقاط صور الشاشة أثناء اللعب أو قفل اللعبة أثناء اللعب وغيره. وأصلا شفنا الجيم لانشر على النوت وعلى سلسلة الجالكسي اس. الذاكرة العشوائية سعتها 8 جيجا بايت والسعة التخزينية 128 جيجا بايت، وما تقدر تزيدها لأن الجوال ما يدعم منفذ للذاكرة. برضو الجوال يدعم تشغيل شريحتين. واجهة سامسونج One UI رايقة وكويسة. تعودنا على اختصاراتها في سلسلة سامسونج اللي حصلت على هذه الواجهة، بس هنا عندي معضلة. الجوال شاشته كبيرة ورايقة فصعب التعامل بيد واحدة. لاحظت خاصة في الكاميرا لما أجي أحاول أقرب الكاميرا، إذا يدي لامسة الشاشة أي جزئية ما حتتعامل معي الكاميرا بنفس التعاون، ما حتتعامل معي الشاشة بنفس التعاون، ولكن فكرة مختلفة. وأيضا بصراحة الشاشة الجميلة لمشاهدة المحتوى حلو، بس وين حلاقي المحتوى اللي دائما يكون كذا ورايق؟ الألوان ممتازة، هذا اللون وهذا اللون، وبرضه الظاهر في لون ثالث لهم، ولكن هاللونان هم الأساسيات بالنسبة لي على A80. نظام التشغيل الأندرويد 9 بواجهة الون يو آي من سامسونج. الون يو آي من سامسونج كان وما زال إلى الآن تجربته جدا جيدة، والواجهة مرة بسيطة وسهلة، ومن تجربتنا كانت سلسة أثناء الاستخدام. يدعم البلوتوث 5 والواي فاي بالتردد الثنائي 2.4 و5 جيجا هرتز، وبرضه يدعم ال NFC. حيكون متوافق مع تطبيقات الدفع زي مثلا مدابي. ومن ناحية المنافذ فالجوال يمتلك منفذ اليو اس بي تايب سي، وتم استغناء عن منفذ السماعة فيه. يمتلك مستشعر للبصمة مدمج في نفس الشاشة، وبعد التجربة لا تتوقع سلاسة زي مستشعر البصمة العادية، تقريبا راح يؤدي الغرض. وبرضه يدعم خاصية المجلد الآمن ناقص. الجوال فيه سبيكر واحد ويؤدي الغرض. برضو يدعم تقنية الدولبي اتموس الصوتية، وعشان تفعلها لازم تستخدم سماعات أذن فيها نفس التقنية. والبطارية سعتها 3700 ملي أمبير، وتدعم الشحن السريع بقوة 25 واط، والشاحن السريع يجي في نفس العلبة. والجوال متوفر باللون الأسود والشبح الأبيض والملاك الذهبي. عاد الملاك الذهبي ما جبت لكم الشبح وجبت لكم اللون الأسود. ومحتويات الصندوق غلاف أبيض، شاحن جداري سريع، سلك اليو اس بي تايب سي، سماعة رأس من نوع اليو اس بي تايب سي. والجوال يدعم أيضا الواي فاي كولينج إذا توفر عندك من خلال المشغل حقك، وبرضه يدعم ال LTE Advance اللي هو الاتصال الرقمي الأفضل جودة في الصوت، وبرضه حسب التوفر عند المشغل حقك. سعر الجوال 2299 ريال تقريبا، وباقي العملات موجودة أمامكم على الشاشة. طيب وش الشيء اللي عجبني؟ فكرة أن الكاميرا قابلة للدوران وتستخدم في التصوير الخلفي والأمامي شيء حسن، وأدائها جيد على عتاد الجوال. والمفروض أنه بعد التجارب الكثيرة اللي قالت عنها سامسونج فحيكون العتاد في هذه الكاميرا جيد جدا، فالسقوط ما حيأثر عليه. وفي مسألة الحماية، لما يجي يطيح الجوال تسكر الكاميرا تلقائيا، فإن شاء الله ما تتأثر الكاميرا من ناحية السقوط. برضو أنه الشاشة كبيرة وبدون نتوء، وهالشيء يعتبر مريح جدا للعين. والسلبيات التنقل في أنماط الكاميرا يعاني في قلة من الاستجابة، وأتمنى مع تحديث السوفت وير هالشيء يروح. وأيضا لما تقلب بين الكاميرا الأمامية والخلفية تحس أنها في ثانية كذا راحت عليك. طبعا طبيعي أنه الماكينزم تتحرك، والمفروض أنه ما تكون أسرع من كذا، ولكن وجب التنبيه. ووزنه شوي ثقيل على هذه الفئة، ولكن 220 جرام طبيعي أنك حتتعود عليها لأنك قاعد تاخذ هالشاشة الكبيرة، فالأمر اختياري لك، أنت شوف الشيء الأفضل لك. بعد ما عرفنا السعر، هنا سلسلة الA ما استمرت على توازن الفئة المتوسطة. لقينا أنه سلسلة الA من سامسونج حصلت على كامل مجال الأسعار، من أسعار اقتصادية متوسطة، وبدينا ندخل على البريميوم. فلو جاء جوال الA90 أو الA100 اللي متوقعينه A100، هذا الجوال يمكن يصل سعره ل 2800 ريال. فهنا سلسلة الA ما هي بسلسلة اقتصادية ولا هي بسلسلة أيضا متوسطة، هي سلسلة كاملة من الجوالات، باقة كاملة من الاختيارات. هنا سامسونج غيرت الأسلوب حقها في نفس هذه السلسلة، وشفنا شيء مختلف منه. ما زالوا قاعدين يبتكروا ورجعوا لشغل سامسونج قبل 4 سنين، ننزل أنواع وموديلات وستايلات كثيرة. هذا الأمر اللي وقفوه من كم سنة وركزوا على الJ الA والS.
الحين لا، نبغى نرجع لاغراق السوق ونرجع لجوالات كثيره، لانه جاء من ينافسنا وجت شركه صينيه قاعده تنزل جوالات بشكل جدا كبير وتوسع باقه الاختيار لنفس المستخدمين، وبالتالي باعت جوالات اكثر. هواوي سوت هذا الامر. هنا سامسونج هذه السنه 2019 نزلت ابتكارات كثيره، نزلت جوالات اجمل، نزلت اشياء مره رايقه. سامسونج رجع بشكل جيد. هل هذا الجوال هو افضل ما قدمت سامسونج في الاي؟ هذا احلى سلسله الاي، نعم في ابتكار، في شيء مختلف. لما تجي تتكلم عن الجوال حتلاقي اشياء كثيره، حتلاقي ماكينزم ما هي بعند احد، خاصه لما تقعد تسوي الحركه ذي وتطلع الشاشه او تطلع الكاميرا من الجهه اللي فوق. شفت هذا اللي اقول لكم عليه. تطلع الكاميرا، هذه حركات من زمان مشتاقين لها من سامسونج، لانه قاعدين نشوف شركات اخرى تسوي. نهايه الفيديو كل فيديو ارجع واقول لكم وش رايكم في الفيديو الطولي، لانه لما تحط انت المربع ذا اللي موجود تحت حيطلع لك كامل الشاشه، حتشوف المحتوى ولقطات الجوال. لاحظتوا كيف مختلفه. نهايه الفيديو كل فيديو شارك ايضا في التقييم اللي حاطه في هذا الفيديو لمساله الفيديوهات الطوليه. وسبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك. اشوفكم ان شاء الله على الف خير.